السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ المهم هذا غيكون ان شاء الله فيديو اخر ديال المانجمنت دو لا فورس دو فونت غير في لا بارتي براتيك. دونك كنا خدمنا 3 فيديو ديال لا تيوري، ودابا غادي نخدم معكم كلكو زيكزارسيس في لا فورس دو فونت. اول حاجه غادي نبداو بها هي الكالكول دو لا تاي دو لا فورس دو فونت. سا فودير ملي كنبغيو نخدموا الناس يعني دي كوميرسيو ولا دي فوندور، كان خصنا نحسبوا في الاول شحال ديال الناس غادي يخصونا par rapport les visites ou là par rapport au chiffre d'affaires à atteindre. Donc là قلتو كنا شفنا واحد لا بارتي في قلت لكم في الاخر غادي نرجعوا ليها، هما هاد لي فورمول ديال لا فورس دو فونت. دونك عندكم جوج ديال الطرق باش تقدروا تحسبوا لا فورس دو فونت، هادو هما الاساس. عاد من بعد غادي نشوفوا وحدين اخرين اللي كيتغيروا غير اون فونكسيون ديال العدد ديال السوايع ولا العدد ديال الايام. دونك بالنسبه للطريقه الاولى اما كنحسبوها على لا شارج دو ترافاي، ولا الطريقه الثانيه كنحسبوا على حساب شيفر دافير. لا شارج دو ترافاي سا فودير مثلا ملي كتبغي واحد لونتربريز دير واحد العدد ديال لي فيزيت كيخصها بعدا تحسبهم، يعني مثلا تشوف شحال ديال لي كليون عندها في البورتفوي كليون هو العدد زعما لو نومبر ديال لي كليون اللي عندها، ولا كاع لا ليست ديال لي كليون اللي كتعامل معاهم. اي اوسي دي فوا كيدخلوا فيهم حتى لي كليون بوتونسييل اللي عندهم ان بوتونسييل زعما داشا. دونك ملي كندخلوا هادو كاملين كيبدا يبان عندنا شحال ديال لو نومبر دو فيزيت توتال ممكن نديرو، وديك الساعه كنشوفوا مثلا كل فوندور شحال ممكن يدير من فيزيت في العام ولا في الشهر ولا في النهار على حسب شنو عندنا نحسبوا. وديك الساعه كنقسموا على يعني كتولي لا شارج دو على حسب لا شارج دو ترافاي كنحسبوا لو نومبر دو فيزيت توتال اللي غديرهم لونتربريز كامله، وكنقسموها على لي فيزيت اللي غيديرهم فوندور واحد ولا كوميرسيال واحد. دونك ملي كنقسموا التوتال ديال لي فيزيت على لي فيزيت اللي يقدر يديرهم ان فوندور كتعطينا شحال ديال لي فوندور ولا شحال ديال لي كوميرسيو غيخصنا نخدموا مثلا ولا غيخصنا باش نديروا هذوك لي فيزيت كاملين. الوغ دوزيام بوين غنحسبوا مثلا على حسب الشيفر دافير. على حسب الشيفر دافير غنديروا نفس الطريقه، صافي غنشوفوا مثلا الشيفر دافير كامل اللي بغات توصل ليه لونتربريز يعني لي فونت بوتونسييل، وغنقسموا على الشيفر دافير بوتونسييل ديال ان فوندور. مثلا كيقول لك ان فوندور il peut atteindre jusqu'à 5000 dirhams مثلا جو دي نيمبورط كوا dirhams par an. دونك غيكون مثلا هذا هو الشيفر دافير اللي كيقدر يوصل ليه ان فوندور ولا ان كوميرسيال، وهو اللي غنقسموا عليه هذاك الشيفر دافير توتال اللي درنا في الاول. وشي مرات هذا الشيفر دافير ايفيدامون كيكون غير افتراضي لاننا حنا يلاه باغيين نخدموا ناس باش نوصلوا لهذاك الشيفر دافير توتال. دونك نابليكيو هذا الشيء اللي قلناه في لا رياليتي. نمشيو لهاد تي بي. المهم كما العاده غنخلي لكم هاد تي بي والكوريجي ديالو في تحت من لا فيديو في هذيك لا بار دانفو. الوغ ليكزارسيس الاول. Donc l'entreprise Slam. Installée à Casablanca, l'entreprise dispose de 2000 clients qu'elle classe en 3 catégories. D'accord? Donc, ces 2000 clients, c'est le total اللي عندكم هنايا. Donc, on a 3 types de clients. Clients importants, clients moyens, petits clients. Alors, pardon, هنايا كاين واحد l'erreur. Petits clients, ماشي petit clients. Alors, غير باش نشرح لكم اش هاد كليون امبورطون كليون موين بيتي كليون تو سامبلومون هي كنشوفوا على حسب البودجي باش غيشري من عندنا. يعني كنقصدوا بكليون امبورطون هما لي غران كونت. Ça veut dire ملي غيجي يشري من عندنا غيشري من عندنا بواحد لو شيفر دافير امبورطون. كليون موين ça veut dire عنده بودجي موين. بيتي كليون ça veut dire عنده بودجي ناقص. Nombre de clients ça veut dire عندنا 100 كليون امبورطون 700 كليون موين. Petit client, on a fait à 1200. Donc, les غالب هنا في البورتفوي هما دوك les petits clients. Nombre moyen de visites. هنا عندنا تقريبا كل كليون كنمشيو عنده 10 المرات 5 مرة واحدة. دونك هنا جينيرالمون كنهضروا على لي فيزيت باغ. من بعد راه غيبداو يكتبوها لكم نومبر موين دو فيزيت باغ ولا باغ مونسويل مثلا ولا المهم على حسب ليكزارسيس. هنا la charge de travail moyenne par représentant est de 100 visites par an. يعني ça veut dire la charge de travail moyenne par représentant ça veut dire كل commercial تقريبا كيدير 100 فيزيت في العام. Alors دابا قالوا لنا quel sera le nombre de représentants nécessaires pour l'entreprise. يعني باش نديروا هاد لي فيزيت كاملين اللي غديرهم لونتربريز شحال خاصنا ديال لي فوندور. وهذه فاش يكتبوها لكم هكا ولا يكتبوا لكم calculer la taille optimale de la force de vente ولا calculer la taille de la force de vente راه عندهم نفس المعنى. ديما خاصنا نحسبوا شحال ديال لي فوندور ولا شحال ديال لي كوميرسيو خاصيننا. دونك نمشيو لهنايا غنديروا هاد لو نومبر دو فيزيت. دونك غنتبعوا لا فورمول باش نرجع لكم لا فورمول ديما راه ما كتغيرش واخا كيتبدلوا التمارين وشي مرات غيجيوكم ان التمارين مختلفين على بعضياتهم ولكن راه الطريقه ديال الكالكول ولا ديال الريزونمون كتبقى نفسها. دابا هنا بيسكو كيقولوا لنا في ليكزارسيس
la charge de travail وهنا كيهضروا لينا على لي فيزيت دونك غنخدموا بهاد لا فورمول الاولى nombre de visites total على لي فيزيت à réaliser par un vendeur دونك نرجعوا ليكزيرسيس هنا خاصنا نحسبوا لو nombre de visites total لي فيزيت توتال غنحسبهم بحال هكا غنديروا لي كليون امبورطون 100 فيزيت كل كليون كنمشيو عنده 10 المرات في العام دونك غندير 100 في 10 غتعطيني شحال ديال لي فيزيت كنديرهم في العام بالنسبه لهاد لي كليون امبورطون غنزيد عليهم 700 ديال لي كليون كل كليون كندير 5 ديال لي فيزيت دونك 700 في 5 غتعطيني لي فيزيت اللي كنديرهم مع لي كليون مويان غنزيد عليهم عاوتاني 1200 كليون كل كليون كنمشي نشوفو مره في العام دونك 1200 فوا 1 باش تعطينا عاوتاني التوتال دونك غنجمعوا هادشي كامل هاد لي فيزيت توتال ديال لي فيزيت وهادو غيعطينا توتال فيزيت ديال لونتربريز كامله اللي كديرهم لونتربريز كامله ومن بعد غناخدو هاد 100 لي فيزيت اللي كنديروهم اللي كيديرهم فوندور واحد ولا ريبريزونطون واحد وغنقسموهم على هاد التوتال اللي عندنا هنا دونك باش نهضروا باش نشوفوا دابا الكوريجي اكسكوزي موا الوغ فين حطيتو فوالا دونك الا شفتوا معايا هنا في ليكزيرسيس كما قلت لكم غنديروا 100 في 10 700 في 5 زائد 1200 في واحد دونك غتعطينا 5700 ديال لي فيزيت في العام دونك هذا هو التوتال ديال لي فيزيت من بعد غادي نحسبوا ديريكتومون لو نومبر ديال لي ريبريزونطون اللي خاصنا هنا ما عندناش الحساب بزاف دونك غناخذوا هاد التوتال ديال لي فيزيت وغنقسموهم على لي فيزيت اللي كيقدر يديرهم ان فوندور في العام دونك قسمنا 5700 فيزيت في العام على 100 فيزيت في العام بوغ باغ ريبريزونطون عطاتنا 57 يعني خاصنا 57 فوندور ولا ريبريزونطون باش نقدروا نديروا هاد 5700 ديال لي فيزيت فوالا دونك هذا بالنسبه ليكزيرسيس الاول نمشيو عاوتاني ليكزيرسيس الثاني لا نحيد هذا باش ما تبقاوش تشوفوا الكوريجي المهم حاولوا ديما فاش تكونوا كتخدموا في لي زيكزيرسيس ما تحطوش قدامكم الكوريجي تقاتلوا معاه حتى تخرجوه حيت ملي كدير ان ايفور باش تغيزوني في واحد ليكزيرسيس كتبقى عاقل على لا ميثود دو كالكول نمشيو دابا لهاد لونتربريز ا بي سي L'entreprise ABC emploie un certain nombre de représentants qui travaillent 20 jours par mois à raison de 8 heures par jour et 5 jours par semaine. Donc les secteurs اللي خدامه عليهم هما 4 secteurs. السيكتور الاول فيه تقريبا 50 كليون كل واحد كندوزو معاه 30 دقيقه في كل فيزيت 4 المرات في السيمانه كنمشيو عنده. عاوتاني السيكتور الثاني 200 كليان اللي عندنا في هذا السيكتور كل واحد كندوزو معاه ساعتين باغ فيزيت وهنايا عندنا جوج مرات ديال لي فيزيت في السيمانه ايتترا نفس الطريقه بالنسبه لي دو زوتر سيكتور دابا كيقولوا لكم شحال ديال لي ريبريزونطون خاصنا باش نغطيو على هاد لي سيكتور كاملين يعني هاد لي فيزيت كاملين في لي 4 سيكتور شحال خاصنا من فوندور ولا من ريبريزونطون نمشي نرجعوا لا فورمول الاساسيه دونك هنا كيهضروا لكم بلي فيزيت اوتوماتيكمون راه كنهضروا على هاد لا فورمول الاولى اللي هي لا شارج دو طرافاي دونك خاصنا نحسبوا لو نومبر توتال ديال لي فيزيت وخاصنا نحسبوا لي فيزيت ا رياليزي بار فوندور كما قلت لكم قبيله في الاول شي مرات كيعطيوكم لي فيزيت وشي مرات كيعطيوكم لا دوري دي فيزيت ولا لو طون كونساكري او فيزيت دونك غتبقى نفس الحاجه غير دابا بحال كنقلبوا لي فيزيت العدد ديال لي زور ولا العدد ديال لي مينوت اللي بغيتو المهم الوغ اول حاجه خصنا نديروها نحسبوا التوتال فيزيت دونك غناخذوا 50 كليون غنضربوها في 4 فوا دونك غتعطينا شحال ديال لي فيزيت كنديروا باغ سيمين وعاد غادي نضربوا عاوتاني 30 مقسوم على 60 باش تعطينا بالعدد ديال السوايع علاش غير حيت هنا من بعد غادي نستعملوا السوايع دونك انا ديما كنفضل انني نخدم بالسوايع كتبقى بلو كلير حيت شي مرات كيقول لكم بحال هكا حولوا لي مينوت للسوايع ايتترا دونك من الاحسن تكونوا زعما كتستعملوا هاد الطريقه دونك غنديروا 50 في 4 غتعطينا لو نومبر ديال لي فيزيت وغنضربوها كل واحد كنديروا مع 30 دقيقه دونك غنضربوا فوا 30 مقسوم على 60 غتعطينا ديريكتومون العدد ديال لي فيزيت بالسوايع ناخذوا عاوتاني 200 نضربوها في جوج ديال لي فيزيت ونضربوها في 2 زور عاوتاني نفس الطريقه دونك نمشيو للكوريجي باش تتبعوا معايا الوغ كالكول دو نومبر توتال دي فيزيت باردون نشوف الا قدرت نبينها لكم هنا فوالا فوالا دونك غادي ناخذوا 50 كما قلنا غنضربوها في 4 ديال لي فيزيت وغنديروا فوا 30 على 60 عطاتنا 100 اور باغ سيمين الوغ عاوتاني هنا 200 في جوج
في 2 heures غتعطينا 800 heures. 150 fois 1 fois 1 ما تغيرش دونك غتبقى 150. 60 في 1 في 4 غتعطينا 240 ساعة. دونك جمعنا التوتال باش تعطينا التوتال ديال لي زور كونساكري او فيزيت. دونك 1290 ساعة باغ سيمين اللي كدوزهم هاد لونتربريز في لي فيزيت. دابا خصنا نحسبوا لي زور اللي كيدوزوهم كل ريبريزونطون في لي فيزيت في السيمانه باسكو هنا حسبنا بالسيمانه. دونك غادي ندير 8 السوايع في 5 ايام في السيمانه، يعني هذه راه بالنسبه لينا هاد 5 جوغ راه هي السيمانه كيخدم هو ولا كيدوز في لي فيزيت 5 ايام. دونك غنديرو 5 جوغ كل نهار كيخدم فيها 8 ديال السوايع باش يعطينا شحال ديال السوايع كيدوزهم في السيمانه في لي فيزيت، باش نبقاو ديما في هاد لو سونس هذا ديال شحال من ساعه ديال لي فيزيت في السيمانه. دونك غناخدو هاد لا فورمول اللي شفتو راه غنطبقوا هاد لا فورمول نيت، يعني النومبر دو فيزيت بالسوايع باردون لي زور دو فيزيت توتال على لي زور رياليزي باغ ان فوندور. دونك وغناخد هاد 1290 وغنقسمها على هاد 5 في 8 اللي هي 40 ساعه غتعطيني 32.25 بيسكو ملي كنهضروا على الناس ما كنخليوش الفاصله غنحيدوا الفاصله غتبقى خاصنا 32 ريبريزونطون. دونك باش نديروا هاد 1290 ساعه في السيمانه خاصنا 32 واحد. فوالا دونك هذا هو هاد ليكزارسيس الثاني. ندوزو دابا اكزارسيس اخر. فوالا دونك دابا غنمشيو لهاد لونتربريز 20 فلور. هذا واحد ليكزارسيس اللي كنت خديته من الانترنت وحطيتو لانه كيجيوني هاد لي زيكزارسيس ساهلين صغيورين كتفهموا بهم في الاول باش كنقدروا نخدموا بهم ابخي دوك التمارين الكبار اللي تيكونوا تمرين ايتود دو كا ولا شي حاجه. Donc, entreprise 20 fleurs vend des roses dans 3 villes en 3 magasins. Chaque vendeur réalise en moyenne 5000 dirhams par mois et par territoire. Les ventes potentielles sont les suivantes. Donc, هنايا عطينا sur la base des chiffres d'affaires d'après ce que vous voyez. Donc, هنا عندنا النومبر دو كوموند الرباط عندنا فيها 10 ديال لي كوموند، كل كوموند كتجينا فيها تقريبا 1500 درهم. 5 لي كوموند 3000 درهم، 20 750 درهم. Alors, déterminez la force de vente, la taille de la force de vente, en vous basant sur les ventes potentielles. Donc, باش نديرو هاد الطريقة خاصنا نحسبو chiffre d'affaires total باش نرجعو لهاد لا فورمول اللي عندكم هنايا اللي قلنا قبيله. دونك قبيله كنا كنهضروا لا شارج دو ترافاي، دابا غنهضروا بشيفر دافير. دونك لي فونت بوتونسييل توتال على لا برودكتيفيتي بار فوندور اللي هو الشيفر دافير ا رياليزي بار فوندور. دونك سي لا ميم شوز. نمشيو دابا نرجعوا لهاد ليكزارسيس. دونك نطبقوا هادشي اللي قلناه. دونك غتاخدوا باش نرجع ليكزارسيس باش ما نتلفكمش. دونك غتاخدوا هذا 1500 ضربوها في 10 تزيدوا عليها 3000 في 5 تزيدوا عليها 750 في 20 غتعطينا شيفر دافير توتال ديال هادشي كامل ديال هاد الضغابه ازرو وخريبكا. دونك لي 3 فيل ياك، ومن بعد غنقسموا على لو شيفر دافير بوتونسييل بار فوندور اللي هو هذا. دونك نرجعوا للكوريجي. دونك فوالا كما قلنا 10 في 1500 ايتترا تعطينا 45000 درهم. دونك باش نحسبوا لا طاي اوبتيمال لا فورس دو فونت غنديروا 45000 مقسوم على 5000 اللي هي 9 فوندور. الا قسمناها على 3 ريجيون غتعطينا 3 فوندور. دونك 3 فوندور في كل ريجيون ولا في كل ماغازان. دونك حيت هنا كانوا قالوا لينا قبيله 20 fleurs vend des roses dans 3 villes en 3 magasins. D'accord? Donc 3 villes, ça veut dire que la ville فيها 3 vendeurs, pardon. Voilà. نمشيو دابا لهاد TP 4. Alors TP 4, vous fabriquez et distribuez de la peinture pour bâtiments. Le marché est ainsi constitué. Donc, عندكم هنا client, grossiste, détaillant. Ça veut dire le type de client اللي عندكم. Nombre de points de vente. Donc, هنا 50 ديال les clients, 400 ديال les grossistes و 2200 ديال les détaillants. Nombre de visites في العام 8 لكل client من هادو 13 18. Alors, un représentant fait en moyenne 6 visites par jour. Et il est, pardon, تمرا واحد S هنا EST chez la clientèle. سمحوا لي ما كنكتب بالزربه شي مرات ما كنردش البال. Alors, chez la clientèle 180 jours par an. Donc, هاد السيد ولا هاد الريبريزونطون كيدير 6 ديال لي فيزيت في النهار وكيكون عند لا كليونتيل. ça veut dire كيدير لي فيزيت 180 نهار في العام.
Donc d'abord, شحال غادي تكون la taille optimale de la force de vente ولا combien le nombre ديال la taille optimale de la force de vente. Alors غتجيو لهنا غديروا كما درنا قبيله غتخدموا بلا فورمول الاولى charge de travail donc على حساب لي فيزيت بيسكو هنا عندنا لي فيزيت. دونك غنجي غنقلب اول حاجه كنبدا نقلب عليها باش ما تبقاوش تلفوا في لي زيكزارسيس شحال ديال لي فيزيت طوطال عندي هنايا. دونك غنشوف هنا عندي 50 كليون كل كليون كندير 8 لي فيزيت دونك 50 في 8 زائد 400 في 13 زائد 2200 في 18 غتعطيني لو توتال ديال لي فيزيت كاملين اللي كنديرهم في العام. الوغ من بعد باش نحسب لي فيزيت بوتونسييل اللي كيديرهم ان فوندور ولا ان ريبريزونطون. دونك هنا قالوا لي انه كيدوز 180 نهار شي لا كليونتيل يعني في لي فيزيت وكيدير 6 ديال لي فيزيت في النهار. دونك 180 كل نهار 6 لي فيزيت 180 في 6 غتعطينا لي فيزيت اللي كيديرهم الفوندور ولا الريبريزونطون العام كامل توتال. دونك غنمشيو ليكزارسيس كوريجي فوالا. دونك غنديرو 50 في 8 زائد 400 في 13 زائد 2200 في 18 دونك غتعطينا 452 الف فيزيت في العام. هادو لي فيزيت توتال اللي كديرهم لونتربريز. عاد غنحسبوا لي فيزيت انويل بار ريبريزونطون دونك 6 لي فيزيت في 180 غتعطينا 1080 فيزيت. دونك غناخدو هاد 452 الف كما درنا قبيله وغنقسموها على 1080 غتعطينا 41.85 اللي هي تقريبا 42 ريبريزونطون اللي خاصنا باش نديرو هاد لي فيزيت كاملين هاد 452 الف فيزيت. فوالا دونك هذا بالنسبه ليكزارسيس 4. غنزيدو اكزارسيس 5. دونك اخر حاجه غنخدموها في هادشي ديال لا فورس دو فونت زعما في هاد لا تاي د لا فورس دو فونت. Alors, un commercial analyse son activité en tenant compte des éléments suivants. Donc, كل commercial كيخدم كي عنده 5 semaines de congés payés. Donc 5 semaines كيتخلص فيهم ولكن ما كيديرش لي فيزيت. 2 semaines كيدوزها في la formation. Il anime un stand pendant une semaine dans un salon. Ça veut dire كيكون في واحد المعرض اللي كيانيمي فيه ستاند هو بحال هذاك بحال واحد ليسباس كيكونوا واقفين مثلا ملي كيجي شي واحد كيسولك ولا كتعيط على لي كليون بوتونسييل كتشرح ليهم على لونتربريز شنو كدير ولا شنو كتبيع etc. Alors pendant une semaine dans un salon, le vendeur réserve 4 jours par semaine aux visites qui durent en moyenne 45 minutes, déplacement compris. Ça veut dire كيدوز 45 دقيقة في لي فيزيت فيهم ديبلاسمون يعني الي روتور. ديبلاسمون ça veut dire تراجي اللي داروا من الخدمة مثلا ولا من دارو حتى لهداك باش يوصل عند لي كليون. Le commercial travaille 8 heures par jour. Donc, calculer le nombre de visites effectuées par le vendeur pendant l'année. قبيله كنا كنحسبوا la taille de la force de vente ولكن هنا شي مرات كيعطيوكم تحسبوا لي فيزيت باش تحسبوا la taille de la force de vente. Donc يكون سؤال كومبيني. دابا باش نحسبوا لي فيزيت اللي كيديرهم الفوندور خاصنا بعدا نحسبوا شحال ديال الوقت كيدوزوا في لي فيزيت يعني شحال من سيمانه. دونك لا باز ديما ديالكم ديال الكالكول غتكون هي 52 سيمانه الا قالوا لكم لو كونترير ولا عطاكم 46 ولا 48 ولا عطاك ديجا لو نومبر دو سيمين محسوب. دونك في العام كاينه 52 سيمانه كناخذوا هذيك 52 كنقصوا منها الايام ولا السيمانات اللي ما كيدوزهمش في لي فيزيت. بحال دابا هاد 5 سيمين دو كونجي بيي 5 سيمانات هو كيتخلص جالس ما كيخدمش. 2 سيمانات في لا فورماسيون يعني ما كيديرش لي فيزيت. سيمانه هو في ستاند يعني في معرض ما كيديرش لي فيزيت الناس كيجيو حتى لعندو في ستاند. دونك هادو هما لي سيمين اللي ما كيخدمهمش. دونك نترجموا هادشي سو فورم دو كالكول. دونك غنديرو 52 سيمانه ناقص 5 سيمانات اللي كان فيهم كونجي 2 سيمانات اللي كان فيهم فورماسيون والسيمانه اللي كان فيها في المعرض غتبقى 44 سيمانه. دونك 44 سيمانه في العام هي اللي كيدوزها في لي فيزيت. الوغ دابا باش ندوزو من السيمانه للنهار خاصنا نشوفو شحال من نهار كيخدم في السيمانه. دونك كيخدم 4 ايام اللي كيدوزهم في لي فيزيت هنا ديجا كاتبينها لكم. دونك 4 جور بار سيمين اللي كيدوزهم في لي فيزيت. دونك غنضربو في 4 باش يعطينا العدد ديال الايام اللي كيدوزهم في لي فيزيت في العام. دونك 44 سيمانه في 4 ايام غتعطينا 176 نهار في العام. دونك هادو لي جور كونساكري او فيزيت. الوغ دابا غنمشيو نحسبوا لو نومبر دو هادشي كامل باش نوصلوا لواحد لانفورماسيون انا غنشرحها لكم ابري. دونك غنشوفوا شحال من ساعه كيخدم في النهار. دونك يخدم 8 اور. دونك غنمشيو لهنا هاد 176 نهار وغنضربوها في 8 اور باش تعطينا العدد السوايع اللي كيدوزهم هاد الفوندور في العام في لي فيزيت. دونك هي 1408 ديال لي زور دو فيزيت بار an. دابا
بيسكو هنا قالوا لينا هاد السيد كيدوز 45 دقيقه في لي فيزيت، غناخدو هاد 45 غنقسموها على 60 مينوت، يعني 45 مينوت غنقسموها على 60 دقيقه باش تعطينا بالسوايع، يعني ديك 45 دقيقه غنرجعوها حنا بالسوايع. دونك عطاتنا هنا 45 على 60 عطاتنا 0.75 ساعه. دونك غناخدو هنا هاد لي فيزيت اللي خرجوا لينا في التوتال، باردون هاد لي زور اللي خرجوا لينا في التوتال، وغادي نقسموهم على الوقت اللي كيدوزهم في كل فيزيت. دونك دابا هما قالوا لنا ان هاد السيد عنده 1408 ديال السوايع في العام اللي كيدوزهم في لي فيزيت، ياك؟ وهو كيدوز بحال في كل فيزيت عنده 0.75 ساعه. دونك غنقسموا عليها باش تعطينا التوتال ديال لي فيزيت. دابا هادو السوايع ديال لي فيزيت وهادو السوايع باغ فيزيت، دونك باش يعطينا التوتال ديال لي فيزيت كنقسموا توتال ديال لي زور دو فيزيت على لي زور اون، زعما الوقت اللي كندوزوه باغ فيزيت باش تعطينا السوايع، زعما شحال من فيزيت دوزها في العام. دونك هنا عطاتنا 1877 فيزيت في العام. Voilà donc, voilà pour cette première partie. On va continuer معكم إن شاء الله la deuxième partie. Merci pour votre attention.